This is a series of video lessons in the Arabic language to replenish the vocabulary. Today we will talk about family and relationships. رجل Man, رجل امرأة woman, امرأة ذكر male, ذكر أنثى female, أنثى ابن son, ابن ابنة daughter, ابنة أخ brother, أخ أخت sister, أخت أهل parents, أهل أب father, أب mother, الجد grandfather, الجد الجدة grandmother, الجدة حفيد grandson, حفيد حفيدة granddaughter, حفيدة حمو father-in-law, حمو حماه mother-in-law, حماه العم الخال uncle, العم الخال العمة الخالة aunt, العمة الخالة ابن العم ابن الخال ابن الخالة ابن العمة ابن العم ابن الخال ابن الخالة ابن العمة ابن الأخ ابن الأخت nephew, ابن الأخ ابنة الأخت ابنة الأخ ابنة الأخت niece, الأخ الأخت ولد boy, ولد بنت girl, بنت رضيع infant, رضيع علاقة relationship, علاقة زوج husband, زوج زوجة wife, زوجة خطيب خطيبة fiancé, خطيب خطيبة عروس bride, عروس عريس groom, عريس زواج marriage, زواج طلاق divorce, طلاق عيد ميلاد birthday, عيد ميلاد موت death, موت جنازة funeral, جنازة